يوفر البريد التونسي العديد من الخدمات المالية دوليا ووطنيا، أهمها إرسال واستقبال الأموال من كل بلدان العالم تقريبا، أهمها الحوالة الاستعجالية في دقيقة والمعروفة بال mandat minute. ال mandat minute والمعروف عليها أنه المواطن يمشي لمكتب البريد، يعمر الورقة اللي يحط فيها les données متاع الشخص اللي باش يبعث له الفلوس، ياخو un code يبعث للشخص المستفيد اللي يمشي لمكتب البريد ويعطي الكود في ال guichet وياخو فلوسه بالوقت، وينجم زادا il encaisse فلوسه بالتليفون بال Mobiposte. بالنسبة للحوالات العادية إذا نظام داخلي، وقع تطوير هذه الخدمة من السند الورقي إلى النظام الإلكتروني. ولات الحوالات العادية يمكن ارسالها عن طريق الكترونيا، ويمكن للحريف انه يتصل directement بمكتب البريد مصحوب ببطاقه هوية نتاعو، ويمكن استخلاص الحواله نتاعو بدون معناتها اللجوء معناتها الى الاشعار اللي كنا نبعثوه قبل ولا الا من تجي ال mandat اللي هي ال titre. هذا فيما يخص ال mandat national. نفس ال principe نلقاوه في ال mandat international، لكن لهنا البريد التونسي عنده برشا انواع وبرشا حلول. الاولى l'Eurogiro، تتميز الخدمة هذه بالسرعة والسلامة والمتابعه، نجم تبعث فلوس ولهنا يلزمك رخصه تحويل من البنك المركزي والا الادارة الجهوية للبريد، تعمر ال formulaire الخاص بال Eurogiro وتبعث، بعد المستفيد يمشي لمكتب البريد باشعار وصول ال mandat وياخو فلوسه. ال mandat وملي تبعثها تاخو 4 أيام كان الفلوس باش تتجبد كاش، ونهارين كان باش تتصب في compte. ال service الثاني Poste Transfert، المستفيد لهنا تنجم تخلط له ال mandat بعد 24 ساعة من إرسال الفلوس. إذا باش تبعث فلوس بال Poste Transfert لازمك كيف l'Eurogiro ترخيص من البنك المركزي وإلا الإدارة الجهوية للبريد. أما في حالة استعجالية فإنه البريد عنده الحل في خدمة Western Union، وهوني المستفيد تنجم تخلط له الفلوس في أقل من 10 دقائق من إيداعها في أي مكتب Western Union في العالم والموجودة في أكثر من 200 بلاد. تتميز البلاد التونسية بانه c'est un marché récepteur par rapport à l'Europe. قيمة حجم المعاملات نتاعنا 98% منها réception، ونسبه الارسال هي تمثل 2%. لهذا سعى البريد التونسي الى تطوير عده تطبيقات لتسهيل عملية استخلاص هذه الحوالات للحريف. هذا ما يسهل له عده مزايا، ما يسهل له العملية نتاع الاستخلاص نتاعو، وتلقى عده مزايا انه نجم يستخلص المبالغ نتاعو دون اللجوء التنقل الى مكاتب بريد، ويمكن زاد استعمال المبالغ اللي عنده عن طريق ال carte Smart وال ligne téléphonique نتاعو الموبايل، انه يقضي بها حوايجه عن طريق الانترنت، والا ينجم يكون معناتها يجبد الفلوس نتاعو عن طريق ال DAB. لتسهيل عمليات سحب الاموال قام البريد التونسي بوضع خطه جديدة تتبع خدمة ال Mobiposte لتسهيل العملية هذه. في بلاصة ما تبقى تمشي لمكتب البريد وتشد الصف، بالتليفون نتاعك تنجم تعمل l'encaissement نتاع ال mandat، تحط ال code USSD التابع لل opérateur نتاعك كيما تراو في ال liste، تختار l'encaisser de l'argent، تختار نوع ال mandat ولهنا تختار mandat Western Union، تحط الكود نتاع ال mandat اللي فيه 10 ارقام وهو الكود اللي يبعثه لك المرسل، تحط اخر 4 ارقام نتاع ال carte e-dinar Smart بعد الرقم السري. بالوقت الفلوس تتصب في الكارتة نتاعك ويجيك SMS فيه ال confirmation، تنجم تجبد الفلوس وقتها في اي DAB.